سلام البنات، اليوم جيت حنعت لكم شوية منتوجات حتى هي هايلة، يخصوا العروس ويخصوا اي امراة تحتاجهم. اليوم حنبدا لكم بال déodorant، هذه هايلة Evidence، ريحتها هايلة بزاف. كاين هذه خاصه بالشعر، OK. شوفوا la marque هذه هايلة حتى هي. Bon، عندنا هذا يرش بعض القطرات في العنق او الجسم، وخاص يعني بالجسم الحساس. ريحته هايلة، جد منعشه. OK، كاين هذا ثاني، هذا مزيل للمكياج bioactif، مزيل للمكياج يرطب ويريح البشرة. هذا والله غير ماني ندير في ال publicité ولا تاع الشركة ولا حاجة، juste يعني des produits تاع عروس في ال cosmétique تاعها عجبني وليت صورت لكم باش تاخذوا فكرة كي تحبوا تشريو تكونوا على بالكم. مثلا حوايج يعني ناس جربتها تقدر تشري، باش تقدر تشري حاجة مليحة. هذا gel douche، منعش برائحه الفراوله والنعناع، تقدري حتى ديري منه في ال baignoire، هايل. هذا عجبني بزاف، خلاص ريحته هايلة ويرطب. بعد الاستحمام نستعمل منه على البشرة، يمد واو. رائحة جد رائعة، يرطب البشرة. تحس بالنعومة. هايل. هذا يكون بعد الاستحمام تستعمليه في الجسم كامل، غني بفيتامين E، baby powder باريس. Les déodorants هذا simples، يعني تقدري تمدي حتى منهم comme des cadeaux. À chaque fois يبدل العبد الريحة، ماشي محتم تحكمي فرد نوع تاع بارفان ولا déodorant. حتى هذا ماركة مليحة. Bon، هذا gommage d'abricot، ديري على البشرة. رائحة المشمش. كاين الحبيبات هذوك هي اللي تقوم بتقشير البشرة بعد ما يشيح شوية. تحاولي انك تقشري البشرة تاعك وتغسلي بماء دافئ لجميع انواع البشرة، for all skin types. هذه. كريم نفس la marque معاهم، crème équilibre de jour. طريقة الاستعمال: يستعمل في الصباح على الوجه والرقبة على أن تكون البشرة نظيفة. كريم الأساس. OK، هذا فيديو تاعنا لليوم، ان شاء الله تكون عجب لكم. الى اللقاء.